السلام عليكم خوتي خواتاتي. واش نقول لكم، المفاجاة الكبرى، كنا في الحجر الصحي، اساس الثقة راهي في الخدمة toutes les semaines، ونزيدو نعطيكم دوكا خاوتنا. على بالنا بلي كاين ناس تخدم في الادارة ما عندهمش وقت. الجمعة ان شاء الله جمعه مباركة، من هذا اليوم هذا الثقة في الجمعة راح تفتح لكم على جالكم. donc انتم راسلتونا وراكم تتابعونا فينا في الصفحة، نقول لكم جمعه مباركة، وكل جمعه اساس الثقة راهي مفتوحة، تبدا من 9 صباحا غير 6 مساء. اساس الثقة راهي في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. تابعونا في اليوتيوب في الصفحة، راسلونا، كثرونا les j'aime، وحنا رانا في الخدمة. السلام.